Pour le moment ما فما شيء وما صححت في حتى جمعيه. كنت جمعتين التالي كنت c'est bon باش صح. من بعد خويا كيما في الشتاء قعدت عملت راي بيني وبين روحي، كلمت العائله، كلمت l'agent تاعي، حكينا، فهمنا رواحنا بالباهي، وفي الاخر خرجت ب décision كالعادة اللي هي ما تبدلش. معني عندي des principes، كي نحط principe c'est bon ما نبدلوش. تو مركز على l'équipe nationale، بحاول الله نكون معناها في convocation تاع l'équipe nationale، علاش لا. ومن بعد ان شاء الله بعد stage équipe nationale كان ربي يسهل، كان ربي ما سهل زاد نفس الحكايه، بعدها باش نحدد وجهتي. صحيح كيما توا بركة كنت نحكي لك، راني انسان معناها كي نحط principe وكي نحط معناها عندي principes ما نبدلهمش. عابد مثلا كي نتفاهم مع انسان نحب نفس المفاهمه، ما فماش حتى ما نحب شيء يتبدل. معناها كي نحط حاجة c'est bon، معناها يا noir يا blanc، ما عنديش معناها بيناتهم الزوز، فهمت؟ كاو ما سهلش ربي، كاو ان شاء الله ربي يسهل في حاجة اخرى ما خير. باهي انا خويا نحب كره القدم، هذه حاجة sûre منها. نحب كره القدم بصفة عامة، نحب الكره مزيانه ونحب كره القدم كما حكيت. التصويره اللي خرجت على الفيسبوك هذاك match contre ال Club Africain والاهلي المصري. Déjà ال Club وقتها باش تعمل البطوله، تحتفل بالبطولة، وماتش باهي على الاخر معناها. ولد خالي هذاك اللي في التصويره هو اللي حب ال Club، مهبول بال Club، هزني معاه وقتها صيف وانا ما نصيف كان بحذاهم، فهمتني، مشيت معاه. هاي بخلاف النادي الافريقي فما زوز عروض رسمية من تونس من presque équipe ات كبار معناها، النجم الرياضي الساحلي والترجي الرياضي التونسي. راهو كي نقولوا اهم عرض مش معناها راهو كان فلوسك هو، راهو انا خويا نحب نمشي l'équipe معناها تنفعني في ال projet sportif تاعي وننفعها انا، و même temps الفلوس هذيك ما فيهاش شك، لازم تكون فلوس محترمه تليق بيا وتليق بالجمعيه اللي ماشي لها. كاو هذا العرض معناها اللي يكون مناسب، مش كان فلوس كهو، فهمت؟ كلامات برشا وبرشا عروض، اما officiel ما فما même pas، فما يظل أربعة خمسة officiel معناها، sinon الباقي الكل راهو غالطين، فهمت؟ و l'offre نتاع ال division 2 فرنسا فالونسيان صحيح، اما معناها ما جاش officiel، معناها كلموني شكون اما مش officiel، مش معناها في ورقة و contrat وكل، juste كلموني مسؤولين منهم وكهو هذاك اللي صار.